الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. معاشر الحاضرين، سابقوا إلى مغفرة من ربكم ورضوان، وخافوا يوما تتقلب فيه القلوب والعينان من شدة الأهوال وعظمة الديان. فبادروا رحمكم الله ما دام في الوقت إمكان، فلقد أظلكم شهر شعبان، شهر مبارك عظيم الشان، فكثروا فيه من الصيام والصلاة وتلاوة القرآن وذكر الله. روي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: كان المسلمون إذا دخل شهر شعبان انكبوا على المصاحف فقرأوها، وأخرجوا زكاة أموالهم تقوية للضعيف والمسكين على صيام رمضان. قولوا من صميم الفؤاد: اللهم يا حنان يا منان يا ديان، اغفر لنا ولوالدينا وأجرنا من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغابا لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. قال الله تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما، خصوصا منهم الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم، وعلى سائر أهل البيت والصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات
برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر.